في وسط الليل وبشكل مفاجئ اقتحموا مقر إقامته، فتشوا المنزل بالكامل بحثاً عن أي ورقة تذهب به للسجن. وجه النداءات من خلال الإنترنت ليقول أن منزله بات مستباحاً. أما جهاز FBI كان له رأي آخر. ترامب في قلب العاصفة، ماذا يريد منه FBI؟ اقتحم عملاء مكتب التحقيقات الفيدرالي منزل الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب في ولاية فلوريدا ليطلق العنان لعاصفة سياسية مختلفة عن أي شيء في الذاكرة الحديثة. الخطوة أثارت الكثير من التساؤلات وسط انتقادات من جانب الحزب الجمهوري. فماذا يحدث مع ترامب؟ ولماذا يقتحم منزله بهذه الطريقة؟ ما وراء التفتيش؟ ببساطة أكثر، لأن وزارة العدل الأمريكية تشتبه في أن الرئيس السابق ربما يكون قد ارتكب جريمة. وفق ما ظهر في أمر التفتيش الذي تم نشره، فإن عملاء مكتب التحقيقات الفيدرالي جمعوا الأدلة في 8 أغسطس كجزء من تحقيق فيما إذا كان ترامب قد أساء التعامل مع السجلات الحكومية عن طريق نقلها من البيت الأبيض إلى منزله في فلوريدا. وتجدر الإشارة هنا إلى أنه يجب على رؤساء الولايات المتحدة نقل جميع وثائقهم ورسائل البريد الإلكتروني الخاصة بهم إلى وكالة حكومية تسمى الأرشيف الوطني. وخلال وقت سابق من هذا العام أثارت الوكالة الجدل والقلق، وذلك عندما قالت إنها استعادت 15 صندوقا من الأوراق من منزل ترامب، والتي كان ينبغي عليه تسليمها عندما غادر البيت الأبيض. وقالت إنها تضمنت معلومات سرية، وطلبت من وزارة العدل التحقيق. وللحصول على أمر التفتيش كان على المدعين إقناع القاضي بأن لديهم سبباً للاعتقاد باحتمال وقوع جريمة. ولكن ماذا وجد المحققون؟ وفقاً لقائمة الجرد الذي تم الكشف عنها جنباً إلى جنب مع أمر التفتيش، فقد عثر المحققون على 20 صندوقاً من الوثائق. وصادر مكتب التحقيقات الفيدرالي 11 مجموعة من الملفات السرية في المجموع، بما في ذلك 4 مجموعات وصفت بأنها سرية للغاية، و3 مجموعات صنفت على أنها وثائق سرية. وتضمنت ذاكرة التخزين المؤقت التي تمت مصادرتها أيضاً ملفات تحمل علامة TSSCI، وهي تسمية لأهم أسرار الدولة التي إذا تم الكشف عنها علنا يمكن أن تسبب ضررا خطيرا بشكل استثنائي للأمن القومي للولايات المتحدة. وبعض هذه الملفات كان من المفترض فقط الاحتفاظ بها في منشآت حكومية آمنة وفقا لوثائق المحكمة، ولكن سجلات المحكمة لا تشير إلى المعلومات التي يمكن أن تحتويها هذه المستندات. وهناك الكثير مما لا نعرفه عن الأشياء التي تمت مصادرتها، منها ملف صور ومذكرة مكتوبة بخط اليد، ومعلومات غير محددة حول رئيس فرنسا. كيف كان رد فعل ترامب بعد الحادثة؟ ترامب كان صريحاً بشأن تفتيش مكتب التحقيقات الفيدرالي لمنزله، حيث نفى مراراً ارتكاب أي مخالفات، وقال إن الوثائق التي أخذها العملاء رفعت عنها السرية، وأنها وضعت في مخزن آمن، وقال إنه كان سيسلمهم لو طلبت وزارة العدل ذلك. وأصدر مكتبه بيانا جديدا يوم الجمعة يؤكد أن الوثائق رفعت عنها السرية. وجاء في البيان أن سلطة تصنيف الوثائق ورفع السرية عنها تعود فقط لرئيس الولايات المتحدة. وبينما يقول ترامب إنه رفع السرية عن الوثائق قبل مغادرته لمنصبه، ويصر حلفاؤه على أن الرئيس لديه السلطة للقيام بذلك، يشير المحللون القانونيون إلى أن الأمر أكثر تعقيدا من ذلك بكثير، إذ أن عملية رفع السرية عن الوثائق بشكل عام تحتاج لعملية ليست بالقصيرة، وفي ذات الوقت يجب أن تكون معلنة وليس مجرد قرار يتخذه الرئيس الأمريكي، ما قد يفضي في النهاية إلى أن ترامب لم يرفع السرية عن تلك الوثائق. مكتب ترامب من جانبه يعارض ذلك، إذ قال البيان: فكرة أن بعض البيروقراطيين العاملين
يجب أن يوافقوا على رفع السرية هي فكرة سخيفة. ولكن ماذا قد يواجه ترامب من العقوبات؟ هناك العديد من القوانين التي تحكم التعامل مع المعلومات السرية والسجلات الرئاسية، وتتضمن عقوبات جنائية ومدنية كلها يخضع لها الرئيس الأمريكي نفسه. وفي الواقع ترامب نفسه شدد العقوبات على نقل الوثائق أو المواد السرية أثناء وجوده في منصبه، ويعاقب عليه الآن بالسجن لمدة تصل إلى 5 سنوات. وتظهر مذكرة التفتيش التي تم الكشف عنها أن المدعين يحققون في 3 جرائم محتملة، وهي انتهاك قانون التجسس، إعاقة سير العدالة، التعامل المجرم مع السجلات الحكومية. ولا يعتمد أي من القوانين الجنائية ال3 المعنية على ما إذا كانت الملفات قد رفعت عنها السرية. هذا يعني أنه من غير المؤكد ما إذا كانت حجة ترامب ستصمد أمام المحكمة. مع هذا فإن الرئيس السابق لم يتم اتهامه بارتكاب مخالفات بعد، ولا يزال من غير الواضح ما إذا كان سيتم توجيه تهم جنائية نتيجة للتحقيق. حادثة التفتيش من جانب آخر تفتح مجالا للمزيد من الأخبار عن ترامب. فبعد ساعات من اقتحام جهاز FBI لمنزله، كانت الأخبار تشير إلى أن أحد المقربين قد وشى به للجهاز الأمريكي. وظهر تقرير لصحيفة نيوزويك وصف بالمفاجأة يؤكد ذلك، حيث قالت أن أحد المقربين من ترامب هو من أبلغ FBI بالمكان الصحيح للوثائق وموعد الاقتحام المناسب. وعادت الصحيفة من جديد لتنشر تقريرا آخر أعربت فيه ماري ترامب ابنة شقيق الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب عن اعتقادها أن الشخص الذي أبلغ عن احتفاظ عمها بوثائق في مقر إقامته هو صهره جاريد كوشنر زوج ابنته إيفانيكا. ماري عادت لتقول أنها تضع كوشنر كاحتمال فقط، ولا يمكنها تأكيد ذلك إطلاقا، إلا أنها أوضحت أن كوشنر من الممكن أن يكون المستفيد الأكبر من توريط ترامب بتلك القضية. من جانب آخر يتخوف ترامب ودائرته من حرمانه من الترشح للانتخابات، وهو الأمر الذي يقول ترامب أنه مخطط لمنعه من ذلك. فماذا ينتظر ترامب في قادم الأيام؟